مشكورة وايد على هالمقدمة. مساكم الله بالخير. جمهور صعب، جمهور راقي. تسمحوا لي أقعد؟ يشرفني وايد إني أكون بينكم اليوم، وايد ويسعدني. أحب نقاط وأحب القائمين عليها، وأحبكم أنتم بعد. اللي صار بين أمس واليوم وجبة دسمة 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 وجميلة، وكل لقمة فيها أحلى من اللي وراها. وأحس إن يعني أحس حالي بين أمس واليوم كأن اللي بقوله ما له معنى، يعني أو ما له قيمة إضافية، لأن إيش كثر نقال أمس نحتاج نهضمه. وأعتقد إن يمكن أتمنى أن اللي بقوله اليوم يعتبر ملخص للي صار بين أمس واليوم. هذا المنتدى يتكلم عن التطور البشري أو التطور الاجتماعي أو الاستثمار من أجل إحداث تغيير اجتماعي. عدل، الاستثمار من أجل إحداث تغيير اجتماعي. لما نتكلم عن التغيير الاجتماعي اليوم، إيش نقصد فيه؟ نقصد فيه التغيير الاجتماعي الأفضل. الأفضل لمن؟ للفرد، صح؟ بالأخير تفضل الأخ أستاذ هاشم العجيب قالها، قال الاقتصاد، النظريات الاقتصادية تطورت، مع أن هذا نقاش أعتقد أزلي، لكن تطورت من التركيز على ندرة الريسورسز، التركيز على الأرقام، إلى التركيز على أن الفرد هو المحور. فإحنا اليوم متفقين أن الفرد هو المحور. إنزين، شلون الفرد، شو اللي نبيه حق الفرد؟ نبي حياة أفضل. أمس أستاذ علي خليل ذكر السعادة. طيب، حياة أفضل وسعادة، حياة أفضل تتحقق شلون؟ تتحقق من خلال قيم، أو إحنا نتداول أمور مثل العدالة، النزاهة، حقوق الإنسان، العدالة في توزيع الفرص، الحرية، كرامة الإنسان، بداية من تأمين الاحتياجات الأساسية للإنسان من مأكل ومشرب وأمان. هذه شنو؟ إيش قاعد نتكلم عنه إحنا؟ عن القيم. عدل، لما تتحقق قيم معينة يتحقق التطور الاجتماعي، يتحقق اللي قاعدين نتكلم عنه، اللي هي حياة أفضل للفرد. ليش نروح بعيد؟ نظرية التنمية قبل 100 سنة كانت مرتكزة تماماً على الناتج المحلي، والناتج المحلي للفرد أرقام، كانت مجرد أرقام، GDP per capita. بعدين صارت، نرجع سرد تاريخي بس عشان نعرف إحنا وين وصلنا، عشان شوية يصير عندنا أمل. تحول إلى شيء اسمه النظريات الاقتصادية المستدامة، أو النمو الاقتصادي المستدام، Sustainable Economic Development، اللي هو لما نيجي إحنا نحقق تنمية ما نخرب الأرض، ما ندمر البيئة. عدل خالد، Sustainable Economic Development. عقبها دخلنا في الهيومن Development Approach، محبوب الحق 1990 في تقرير التنمية البشرية الأول الصادر من UNDP. قال لحظة يا جماعة، أنتوا تكلمونا عن أرقام، تكلمونا عن مؤشرات مادية، وهذا كان نقاش طويل أمس، نقيس أو لا نقيس، ليش نقيس؟ سؤال جميل كان من الأخت منال ضويان. بعدين صار لحظة، الفرد، نتكلم عن الفرد، نتكلم عن opportunities للفرد. أول شيء تأمين البيسك needs، access to education، opportunities و choices، نعطيه الحرية أن يختار، نوفر الفرص ونعطيه الحرية أن يختار. ومن بعدها انفتح النل، وبدأ الكلام يكبر، وبدأ الموضوع يصير عدالة. مو هي من عمر الدنيا، وهذه الأمور
تناقش، وأتعبت الفلاسفة وأتعبت المفكرين وأتعبت الاقتصاديين. شلون أحط رقم على السعادة؟ اسمها utilitarian economics. شلون لازم أحط رقم على أقيس سعادة الإنسان. لكن شنو اللي الانترستينج إن المؤسسات الكبيرة، إن مراكز القرار بدت تستوعب إن هذا الأمر مهم، حتى لو ما نقيس، حتى لو ما في رقم. مجرد إن في مؤسسات كبرى، في حكومات متطورة قاعدة تناقش هذا الموضوع، إحنا قاعدين نناقش هذا الموضوع، معناته إن إحنا حطينا عليه ثقل، بدينا إن إحنا نقدره، نعتبره شيء أساسي ومهم. فهذا القصد إنه صار من الهامش، صار سنتر في مراكز اتخاذ القرار. نظريات القيادة leadership، وين كنا وين صرنا من the great man trait. إحنا نولد بخصال القيادة، نولد فيها، عندنا we have to have the genes. إلى اليوم كل الكتب اللي قاعد تطلع، كل النظريات اللي قاعد تدرس في هارفارد وفي كولومبيا وكل هالمدارس المحافظة تتكلم عن القيادة الأخلاقية، تتكلم عن القيادة المستنيرة، تتكلم عن القيادة التشاركية، تتكلم عن القيادة شو اسمها المستنيرة. كلها مربوطة بقيم. هذا القصد. لما كانت نظريات القيادة مبنية على شلون أحقق الهدف بس، how do I get to the outcome, how do I get people to follow me to the outcome، وشلون أعظم هالأمر. بعد ما كانت النظريات القيادة من اللي يقدر يأثر، من اللي يقدر يجر وراء عدد كبير من الناس. حتى في اللي يدرسون اليوم MBA واللي في مدارس اللي هو الإدارة، في الحلبات الشرسة في التجارة اليوم، ما عاد الموضوع بس منافسة، صار تعاون، من competition to collaboration. اليوم ما نستحي نقول إن competition is not the best recipe for success. Thank you. حتى موضوع الإبداع والفن. أمس المبدع اللي طير عقلي يوسف الياسين بداها قال أنا أبيكم صفحة بيضة، ما بيكم تيون بأفكار، ما بي أطر فني. ومعاه حق، هو يقولها لأنه قاعد يطرح شيء جديد. لكن بعدين شنو قال؟ ما إذا تذكرون أمس أنتوا يا حضور، قال أنا العنوان، كان يشرح العنوان ماله، كان يقول عنواني اجتماع التضاد، النور والظلمة، الينغ واليانغ. عنده رسالة الولد، عنده شيء في باله لما ألف، عنده معتقد في باله لما ألف. وأنا لقيت هذه relevant بالنسبة حق اللي إن شاء الله بقوله تالي. جيل الألفية أمس بعد تطرق لها في الإندكس ريفيل. شلون جيل الألفية أنتوا يا شباب اليوم بين 18 و 35 اليوم في إدراك ووعي كبير. أنا ما راح أشتغل في وظيفة بس that maximizes profit. ما أبي البزنس اللي أنا أشتغل فيه ما يخدم أهدافي الاجتماعية، ما يأثر اجتماعياً. دراسات وايد وكانت عندي، بس صراحة ما قدرت أحفظ أرقامها، يعني 61% مقابل اللي ذكرته. إنه اللي أذكره اليوم واللي ثبت في بالي إنه بالمقارنة جيلنا إحنا اللي قبلنا، في دراسة لهارفارد عدد كبير من الشباب تقارن، تقول إن الميلينيالز يقولون كم نسبتهم؟ 71% من الميلينيالز يبون يشتغلون في شركة، لازم يشتغلون، أو يعني it's a must requirement إن هم يشتغلون في شركة اللي تعزز أهدافهم الاجتماعية والبيئية.
مقابل 44% من الجيل اللي قبله اللي هو الجنريشن اكس. وارقام ثانيه بصراحه that proves the point ان الميلينيالز عندهم ادراك ووعي عالي جدا بهذا الشيء. وعي وين؟ وعي مو اني والله انا بشتغل بشركه I will maximize my income وبعدين ساعتين ثلاثه انا راح البي الحاجيات الثانيه او رسالتي الاجتماعيه من خلال عمل تطوعي. لا، ابيها سنتر ستيج، ابيها في صلب حياتي وشغلي، وهذا انا اعتقد تطور كبير. انزين، الفرد، نرجع للفرد. الفرد خل نتكلم عن الكويت، خل ناخذ نماذج من الكويت. هل الفرد، بس بالبداية بأسأل، هل الفرد متلقي فقط؟ هل هو يستلم ويتلقى البنفيتس اوف هذا النوع من التنمية، أم هو المحرك بنفس الوقت؟ هل هو المحرك؟ فهو الغاية وهو الوسيلة بنفس الوقت. كان في نقاط قبل 10 سنين؟ ما كان في نقاط قبل 10 سنين. ليه ما في نقاط؟ كلمة شغف باشن كانت موجودة قبل 10 سنين 11 سنة. كلمة شغف ما كانت تداول قبل. 2 3 4 من الأفراد والمجموعات قررت أن هي تبي تنشر فكرة أن الإنسان لازم يبحث عن شغفه، ولازم يستثمر في شغفه ويعبر عن شغفه. وبدأت كرة الثلج تكبر، وبدأت المجاميع تكثر، وصار في دومينو إفكت. قضايا إنسانية ومجتمعية، قضية البدون، قضايا حقوق الطفل، قضايا العمالة الهامشية، عمال النظافة اليوم. منو اللي سلط الضوء عليها؟ من اللي تحرك فيها؟ سلطة تحركت؟ بالعكس. مؤسسات تحركت؟ أبداً. من اللي تحرك؟ اللي تحرك مجموعة من الناس والأفراد، وانتشر، وأصبح اليوم أصبحت القضايا هذه بدل ما تكون على الهامش صارت في الوعي العام. ولازم لازم لازم نذكر نفسنا بهالشيء يا جماعة، لازم. إنزين، الفرد من يحركه؟ هذا الفرد اللي تحرك، شو اللي حركه؟ الرغبة، قيم. اللي حركه شيء اسمه، أنا باعتقادي، شبكة من المعتقدات والقيم اللي بداخله. لما أنا الحين بستخدم كلمة قيم، أنا ما أقصد فيها القيم اللي عليها إجماع اللي تكلمنا فيها قبل شوي، الحرية، إجماع ولو أن الاختلاف موجود وسيظل موجود. بنتناقش في قضايا النزاهة والحقوق هذه سنة الحياة، والاختلاف محرك للتطور. لكن أنا أتكلم الحين الفاليو سيستم، بمعنى أنا شو اللي أتصرف من خلال، شو اللي يخليني أسوي شيء، وليش سويت هالشيء، شنو اللي يحكم تصرفاتي. هي سلسلة أو شبكة أو باسكت من المعتقدات تحركني. ما قاعد أضفي عليها أنا صفة سالب أو موجب، ما قاعد أقول هذه زينة وهذه مو زينة، بس أنا اللي بقوله خلنا نعرف شنو المعتقدات اللي تحركنا. هل أنا أعتقد بأني لما أعصب أحصل اللي أبيه؟ هل أنا أعتقد أن الصبر واحدة من القيم اللي أنا بأتحلى فيها؟ هل أنا أعطي ولأني مؤمنة بقيمة العطاء ولأنها جزء من كينونتي، لأنها تعطيني بالدرجة الأولى استقرار ورضا نفسي، مو لأني والله مضطرة أعطي ولا شخص أحرجني، لا. هل أنا مؤمنة بأن اليوم أنا في حياتي my career is my priority، ولا مؤمنة بالتوازن؟ عندي في بعض المعتقدات العقائدية، في ناس عندهم معتقدات عقائدية متجذرة. المراد هني أنا قصدي إن خل ندخل وخنغوص في أعماقنا ونعرف ونسأل نفسنا أنا ليش سويت اللي أنا سويته، ليش تصرفت بهالطريقة. لأني لما نعرف الأسباب
والمعتقدات اللي تحركني وتكون حاضرة معاي، أقدر أني أنا أتحكم بتصرفاتي أكثر. أقدر أني أذكر نفسي لما يصير الحدث ما أكون خلينا نقول رهينة ردة الفعل، وإنما فعلي نابع من وعي كامل أنا ليش سويت اللي أنا سويته. أنتوا اليوم موجودين من باب ومن منطلق معتقد معين، بعضكم يبي يتعلم، بعضكم في عنده سبيكر معين يبي يحضر له، بس يسأل نفسه ليش أنا موجود اليوم؟ حتى اللي موجود اليوم مجاملة أو دعم، هذه قيمة، هذا معتقد. هذا معتقد إن أنا لازم أكون موجود، I have to be there حق الناس اللي أنا أحبهم، أبي أدعم. لكن خلينا نعرف هذه تربة، هذه التربة اللي تطلع منها كل تصرفاتنا. أنا أمس أو قبل أمس قعدت أفكر بمثل. الحين الإرهابي لمن يجند، أي يقول والإرهابي لمن يجند لأن في شيء عنده حاجة معينة يبي يلبيها من خلال التجنيد هذا. يجي يقول له هاك فلوس وتعال اذبح نفسك، هاك فلوس وبنضبط أمورك وحياتك وعيالك، روح اذبح نفسك. ولا يدش له من معتقداته، من تربته كذي قاعد تسوي وهو مو طايلها. شو يسوي فيه أول شيء القائد التجنيد؟ يدش له، ما أدري، هذه بس فكرة ببالي، ما أدري يمكن ما تكون صحيحة، بس يعني بشرككم فيها. يله من معتقداته، يغرس فيه معتقدات معينة. إذا سويت كذي هذه فيها سعادة أبدية، هذه فيها خدمة للمدري إيش، وهذه فيها كذا، هذه فيها كذا. يزرع فيه معتقدات يبدي، ومن بعدها يعطيه الفلوس، ومن بعدها يأمن حياة عائلته أو يلبي حاجياته الآنية اللي هو محتاجها عشان يعيش اليوم. أعتقد أني بختم الحين خلاص، بس قبل لا أختم، ومسك الختام راح يكون مع شوق العيسى اللي راح تختزل فكرة المحاضرة اليوم بطريقة وايد أجمل من طريقتي، وايد أحلى وأكثر إبداعية. تفضلي. القصيدة اللي راح أقولها اسمها The Beginning of Self، بتترجم بداية الذات، والقصيدة راح تكون باللغة الإنجليزية. This body holds a soul made out of strings, always dreaming of a life carrying wings. That's why it never left the swings. It began with a mind of its own, with a question stuck to its being. Who am I? Answer unknown. This body was a musical instrument in life's arms. For when the clock ticks and dawn is still hidden, the strings come out playing the tunes of a sunrise. And so they blossomed into veins, harmless. A flesh began to pain its way through. Incomplete it remained. Its mind goes back to the melody of a question once asked before, who am I? And another question knocks on its unfinished flesh, where does I come from? Days continue to put on the colors on its flesh. The palette was filled of love, peace, and beauty. On the corners there were mixtures of adventures, compassion, and balance. So the fingers and toes, eyes and ears, heartbeats, its whole, the final becoming of what's common to us all, human. And the answer of who started to unravel.
Values were always the answer, our distraction for God. It is the force of our action, the anthem of our being. And so the soul declares, this body is always going to be on a journey of wonder, a path of colored values and sunrises sparked from music. For the soul chose to stay in a state where each day is never forgetting the question that grew into what made it be. What values lie within me? Thank you. يعطيك العافية أولاً، وطبعاً أنا شهادتي فيك مجروحة. بس سؤالي لك، بعد ما أعطيتي المحاضرة بخصوص القيم، بخصوص أن الإنسان الدرايف ماله تي من القيم، شلون طلعت فكرة البروتوجيز؟ شلون انعكست هذه على فكرة البروتوجيز؟ شلونك أنور؟ فكرة البروتوجيز، طبعاً البروتوجيز تأسس في 2010 وفكرة البروتوجيز جت من شملان البحر. شملان اختار إنه يكلم الناس اللي يعني يعرفها واللي قريبة منه فكرياً، وكلمني من ضمن الناس هذه وقال لي أنا عندي فكرة أبي أسس برنامج تدريبي حق الشباب يركز على الشباب ويركز على الأويرنس، على الوعي. أنا كنا نازل لي من السماء هالحكي وشملان. وبدينا نشتغل على شنو الأهداف اللي نبي نحققها، وبصراحة يعني لما نفكر فيها كانت كلها أهداف تتعلق بوات وي بليفد إن إحنا الأشياء اللي طافتنا، الأشياء اللي كنا نتمناها، المنتورينج، نظام يعني إنه يكون في نظام، إنه يكون في مرشد في حياتي يساعدني. هذا كان واحدة من الركائز الأساسية اللي حطيناها بالبرنامج، والباقي بعد هم لعلاقة كبيرة بالقيم اللي كنا مؤمنين فيها، قيم الاختلاف، قيم التفكير النقدي، قيم التعلم التفاعلي، وايد من الأشياء اللي تكلمنا فيها أمس واليوم في نقاط. ممتاز. ما أدري إذا في سؤال ثاني؟ تفضل. نعم أستاذة رنا، شكرا على المحاضرة القيمة. هني نعم، سؤال: هل بإمكان القيم تكون غير إنسانية، أنانية، وتوصلنا حق الهدف اللي احنا نبيه؟ ما أدري، أنا أشوف إن الحياة positive sum win-win. يعني إذا إحنا نفكر فيها على أنها win-win، فالأنانية إذا فهمناها على أن هي self care، يعني أني أنا أدير بالي على نفسي، أحرص على الأنا اللي عندي، أني أطور الأنا، أخليها أصح أنا ممكنة، إذن هي لا تتعارض مع الفائدة النفعية أو النفع الجمعي. ما أدري إذا جاوبت على سؤالك. ما أشوف إذا فكرنا فيها بهالطريقة إذن ما في contradiction بين الاثنين. أوكي. لا تقدر ترددها بالبريك، في بريك الحين. شكرا لك رنا. العفو. شكراً. العفو. شكرا.